السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المهم بغيت نعطيكم نبذة من حركة السير اللي كتكون كثيفة وكتكون regolata da semaforo. بحال دابا هنا عندنا tanti semafori، tanti semafori محكمة. ها انتم ال semaforo الأول، الثاني، الثالث، الرابع. المهم من جينوفا نحييكم ونقول لكم الحذر، الحذر الشديد ثم الشديد ملي كيكونوا les incroci، وخاصني نحاول نتكاناليزا. بحال دابا ملي كنقولوا لك les corsie di canalizzazione، يعني نتكاناليزا باش من corsia اش من اتجاه غادي نشد، واش هذا ولا هذا، على حسب السير ديالي. يعني الا كنت غندور اليمين راه impossible نبقى شاده اليسار وهي غادية. المهم هادو هما ال vigile in sirena blu in funzione، هما شاعلين la sirena blu، يعني عوض ما يشعلوا داك وي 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 ويديروا الصداع، عندهم داكشي معيدب، عندهم داكشي معيدب. المهم كنت غاد لقيت la sirena blu، كنت باغيكم تعرفوا معلومات عليها. ملي كيكون واحد المكان، واحد zona traffico limitato، او واحد zona اللي كيكون فيها ممنوع الدخول، automatiquement ممكن انهم يدخلوا ايضا les vigili del fuoco او ال polizia او ال carabinieri، ولكن خاصهم يكونوا شاعلين la sirena blu in funzione. OK، المهم بغيت نوصيكم البنات، علاش حنا كنتعلموا، علاش كنتعلموا مزيان نكونوا في ال trafic لهاد الحالة دابا هادي كما كتشوفوا دابا في جينوفا. ها ماما، كما كتشوفوا دابا في مدينة جينوفا كبيرة بزاف وفيها ال trafic، بحال دابا trafic بزاف، يعني زحمة كثيفة وكثيره. هذاك الشيء علاش خاصنا نكونوا جد حذرين. حنا عندنا due carreggiate مفروقين spartitraffico. OK، semaforo amore، no no، non si può andare. Allora عندنا هنايا ال carreggiata واحد وهذه ال carreggiata جوج، ما مفروقين بال semaforo. OK، مفروقين ب spartitraffico. سمحوا لي مع ضجه كثيفة وكنقول يا ربي تسمعوا مزيان ال audio. نقطة من هنا. Allora البنات دابا هما ملي عندهم الخضر، ها نتوما عين سي محمد. المهم هذا واحد ال museo grande اللي بغى يدخل له، راه فيه داكشي د المتاحف الكبرى. المهم ما علينا، بغيت نقول لكم ملي حنا دابا عندنا، حنا كراجلين عندنا الحمر، OK راه هو الحمر، ولكن هما عندهم الخضر. هما دابا عندهم الخضر، حنا ما يمكنناش نقطعوا ال chantier وهما عندهم الحمر، ولكن هما اللي داروا على اليمين. Aspetta امين، aspetta amore. المهم هما الا بغاو يديروا على اليمين ممكن يديروا على اليمين. ملي كيكون عندنا الخضر هما ممكن يديروا على اليمين، ممكن يديروا على اليسار، ممكن يمشيو diritto، ولكن الا داروا على اليمين خصهم يعطيو حق الاسبقيه للراجلين. اما دابا انا قاطعه، ما خصهمش يعطوني حق الاسبقيه، لا، هما اللي عندهم حق الاسبقيه، هما اللي يدوزوا الاولين، حيت الخضر كيحكم، حيت ال semaforo اللي كيحكم. OK، aspettiamo che spostiamo di qua، poi vediamo altra cosa. كما قلت لكم عندنا هنايا due carreggiate، جوج الكاريجاتات مفرقين spartitraffico. Allora abbiamo adesso il verde، dobbiamo passare او attraversare، ma dobbiamo stare attenti anche in questo lato. هادو عندهم الاحمر. OK، ها هما البنات due carreggiate separate spartitraffico. هنا tre carreggiate البنات، ماشي غير due. Aspetta تشوفوا، اجي تشوفوا. Attenzione امين، attenzione. ها نتوما كاين ال carreggiata الاولى هي هذيك، الثانية، الاولى، الثانيه، الثالثه. يعني هنا عندنا ثلاثة الكاريجاتات مفروقين ب spartitraffico. شنو هو هاد spartitraffico؟ هو هاد ال pezzo هذا، هو هاد ال pezzettino هذا هو spartitraffico. غادي نقطع هنايا، عندنا حق الاسبقيه لان ما كاين لا semaforo لا والو. المهم انا نشرح لكم اكثر. ها نتوما كيفاش كيكونوا الكاريجاتين مفروقين spartitraffico. عندي الاولى اللي غادية فيها الطوموبيله الزرقاء، الثانية اللي هي هذه، وهذه الثالثه. OK، وهنا لا لا، واحد l'area pedonale، l'area pedonale، ولكن ممكن يدخلوا ليها. حتى ال merci، يعني اللي كيحطوا السلعة بحال دابا هادو شوفوهم حاطين السلعة، ماشي مشكل طوموبيلاتهم يدخلوا، ولكن كيكون عندهم اوقات محدده. ماشي vuol dire غادي يدخلوا هنا anche les veicoli في المكان اللي خاص بالراجلين، لان هذا مكان خاص بالراجلين، ولكن ممكن يدخلوا حتى اللي كيحطوا السلعة les merci بحال هادو. Area pedonale، ولكن ممكن يدخلوا anche per merci، quelli che trasportano merci، ma con l'autorizzazione anche. ماشي ممكن يمشيو بدون autorizzazione، ضروري من l'autorizzazione. هو المهم نمتعكم شوية بالهواء الطلق والبحر الذي يفاجئ. المهم انا كنت قبيلة عجبوني داك ثلاثة ال carreggiata ات مفروقين، مع ما كنخرجش بزاف، انا بيتوتيه وانا نقول ن profiter نوريكم شوية على حساب ال carreggiata. هذاك هو l'autosnotato، هذاك الطويل الطوبيس اللي مجموع بالشارع بحال واحد tipo ديال جلده من الوسط، سميتو autosnotato. هو طوبيس طويل بالدارجة المغربية سميتو تزوج ما قالها ليا طويل، كتعرفوا هذا كنا كنشدوه صحابات فاس غادي يعرفوا اللي كيقراو في la faculté سيدي محمد بن عبد الله، كنا كنعيطوا له السيس السيس. ايوا ايام الدراسة وما اجملها. المهم غادي نوريكم واحد ال segnale، ولكن هنا معوج.